خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. من هنا، من أبها، من قممها الشاهقة حيث ينحني السحاب ليعانق الأرض، من أبها قبلة السياحة الوطنية على مدار العام، تضيء شعلة خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها السادس لتواصل سيرها المتميز وتبني شيئا من رؤية الأمير المحبوب فيصل بن خالد بن عبد العزيز. بدأت استعدادات المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها منذ 6 أشهر لانطلاقة الخيمة في عامها السادس، حيث تم إعداد وتجهيز ما يزيد على 35 خيمة مختلفة الأحجام لينفذ فيها العديد من البرامج المتنوعة التي تلبي حاجة كافة شرائح المجتمع، وعلى مساحة تزيد على 50,000 متر مربع، وبعمل دؤوب لما يقرب من 500 متطوع ومتطوعة. خيمة أبها السياحية الدعوية وجهة الأسرة التي وجدت في تنوع فعالياتها تلبية لجميع حاجاتها في جو من التربية والاعتدال وتقويم السلوك. فلكبار السن ديوانية يلتقون فيها ويتذاكرون حياة الماضي ويكشفون للأجيال شيئا من تاريخهم العابق بالذكريات والبساطة والألفة والصدق. يتناشدون فيها الأشعار ويتناقلون الأخبار ويروون طرائف السير ويتعلمون مما فاتهم من أمور دنياهم. وللشباب الطامحين نحو العلا والراغبين في التزود بالعلم والمعرفة والتأهيل اللازم هناك خيمة للتدريب يرتادها يوميا ما يقارب 80 متدربا، يتلقون فيها دورات في الإدارة والتخطيط وبناء القدرات يقدمها أعلام متخصصون. أما شباب الفتوة والنشاط فلهم بالإضافة إلى البرامج الرياضية خيمة خاصة تبنى فيها عقولهم وتبرز مواهبهم، ويتم فيها تحصينهم ضد كل فكر منحرف وسلوك مشين، بالإضافة إلى مسابقات متنوعة وتوجيهات نافعة يقوم عليها مربون متخصصون في التوجيه والإرشاد. وللفتيان والأطفال برامج متخصصة تقوم على التشويق والتحدي، وترتكز على بناء القيم وتسهيل المعارف، وتذكي في أنفسهم روح التحدي والثقة بالنفس والعمل الجماعي. وللجاليات ممن يقاسموننا العيش في المنازل برامج موجهة تستهدف بناء العقيدة وتعليم الدين والدعوة إليه، وتقوم السلوك وتزكي النفوس وتدعو إلى إخلاص العمل في جو من الألفة والمحبة والتكريم، بالإضافة إلى البرامج الموجهة التي تستهدف شرائح محددة. كما اشتمل الموقع على عيادة للخدمات الطبية بمشاركة من جمعية الكوثر الصحية الخيرية، وهي تدشن للعمل للمرة الأولى في هذه الخيمة. ولدينا في هذا العام معرض مقدم من الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يدعو المجتمع لكل فضيلة ويذب عنه كل رذيلة، وكذلك معرض للسيرة النبوية تجسد فيه الحياة النبوية في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، بالإضافة لمعارض متعددة للجهات الخيرية والخدمية، ومعارض تجارية ومطاعم ومدينة ألعاب ترفيهية للأطفال، تسهم كلها في إيجاد مناخ مناسب للأسرة وتلبي كافة الاحتياجات. خيمة أبها السياحية الدعوية يلتقي زوار المكان كل مساء في خيمة الفعاليات الرئيسية مع نخبة من أعلام الشريعة والدعوة والتربية بين المغرب والعشاء في مجلس إيماني تنقله عدد من القنوات الفضائية. سائلا الله أن يبارك في صيف أبها هذا العام وفي كل عام، وأكرر الشكر لمقام سمو أمير المنطقة وللإخوة الفضلاء القائمين على التنمية السياحية في منطقة عسير، التنمية النقية حقا. وتخرج به الخيمة عن محيطها الصغير ليصل نفعها للناس في منازلهم. وبعد العشاء على ذات المكان حفل سمر يرسم البسمة ويشيع الأنس ويزرع القيم بأمسيات الشعر ومسابقات الثقافة وسير النبلاء. سودين هذه الدار في مختلف الأقطار لو في يديهم دبروا هالبلد تدمير. بلادي بفضل الله في أمن واستقرار،
خطانا على النهج القويم السليم تسير. وحرصنا في المخيم النسائي على التميز الذي حققناه في الأعوام الماضية، حيث شهدت الخيمة النسائية إقبالاً كبيراً ومحافظة عالية على مستوى الحضور وكسبهن للتردد اليومي والاستفادة من الفعاليات المختلفة. والحقيقة أن كل فعالية تقام في مخيم الرجال هناك ما يقابلها في مخيم النساء، مع خصوصية في طبيعة البرامج ونوعية الموضوعات تفرضها حاجات المرأة. فهناك خيمة فعاليات رئيسية تبدأ برامجها للأمهات من 5:00 وحتى 10:00 مساء، وخيمة عالم حواء تعنى بكل ما يهم المرأة وتحتاجه في حياتها وإدارة شؤونها وشؤون أسرتها، وخيمة نبض بنات تستهدف الفتيات ببرامج مخصصة، بالإضافة لخيمة الجاليات وخيمة التدريب النسائي وخيمة خاصة للبراعم. خيمة أبها السياحية الدعوية 6 أعوام من التميز والبناء تحت سقف المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، جعلتها مهوى أفئدة ومنارة شامخة في برامج لجنة التنشيط السياحي بمنطقة عسير، وهي اليوم تلملم آثارها في المكان لتترك في قلوب مرتاديها أثراً كبيراً من الفائدة والمتعة النقية الهادفة. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.